يا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. الحمد لله على كل حال. هذا درس أو تقدمة تطبيقية للقراءة بطرق أهل سامة. وأهل سامة كما حدثتكم في حصة سابقة يقصد بهم ثلاثة قراء، وهم نافع وابن كثير المكي وأبو عمرو. بطبيعة الحال نافع برواته الأربعة الاثنين قالون وورش، وابن كثير برواته البزي وقنبل، وأبو عمرو براويه الإمام الدوري والإمام السوسي رحمة الله عليهم. نطبق على سورة الفاتحة ابتداء، وهي أول سورة في المصحف كما يعرف الجميع، فهذه ليست معلومة جديدة بالنسبة للجميع. نسميهم في المغرب أهل سما. ونبدأ على بركة الله بالبسملة. جميعهم متفقون حول البسملة، فلا خلاف بينهم في قراءتها، هكذا: بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعتذر إذا كان الصوت لا يصل بشكل جيد، فأنا أسجل بطرق بدائية. إذن اتفقنا أن البسملة اتفقوا عليها جميعا دون خلاف. ثم بعدها في الآية الأولى الحمد لله رب العالمين، كذلك اتفقوا حولها فلا خلاف بينهم. الحمد إذن ننتبه للهمز، الهمزة مرققة. الحمد لله رب العالمين. كذلك ننتبه إلى العين، صوت العين. إذن ننتبه إلى الهمزة في الحمد، الحمد مش الحمد مرققة. ثم التشديد فوق الباء، رب. الحمد لله رب العالمين. نطق العين كذلك يجب أن ننتبه إليه. فلا خلاف بين القراء الستة في أهل سما حول الآية الأولى الحمد لله رب العالمين. وكذلك الأمر بالنسبة للرحمن الرحيم، لا خلاف بينهم. فإذا اتفقوا في البسملة وفي الآية الأولى الحمد لله رب العالمين، ثم في الآية الثانية الرحمن الرحيم، فلا خلاف بينهم في هذه الآيات الثلاث. هكذا: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. إذن قرأنا هذه الآيات المذكورات بقراءة أهل سما، فالقراء الستة متفقون على هذه القراءة، فلا خلاف بينهم. ثم ننتقل إلى الآية التي بعدها: مالك يوم الدين. وكما ترون في المصاحف الألف مثبتة بعد الميم، لكن أهل سما متفقون على حذفها، فأهل سما يقرؤون مالك وليس مالك بحذف الألف بعد الميم، هكذا: مالك يوم الدين، مالكي. وسنخصص دروسا لشرح الفروقات أو الفروق بين هذه الكلمات الفرشية حينما ننتهي من الأصول وحينما ننتهي كذلك من الفرش. سنخصص حصصا أو دروسا
نبين فيها الفرق بين هذه الكلمات. مثلا هنا الفرق بين كلمة ملك وكلمة مالك، ولماذا جاءت هنا بملك وجاءت عند قراء آخرين بمالك. وسنفصل في هذه الأمور تفصيلا وافيا. فإذا اتفقوا كذلك في قراءة كلمة مالك بدون ذكر الألف بعد الميم، وهذا واضح. إذا تكون القراءة بهذا الشكل: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. هكذا بحذف الألف بعد الميم. ثم ننتقل إلى ما بعدها: إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين، فاتفقوا جميعا على قراءتها بهذا الشكل. إذا لا خلاف بينهم كذلك في قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. إذا من البسملة إلى قوله إياك نعبد وإياك نستعين فهم متفقون جميعا على نوعية القراءة، فلا خلاف بينهم. صادفتنا الكلمة الفرشية الأولى وهي مالك، وقلنا نقرأها بلا ألف. الآن ننتقل إلى الآية التي بعدها، وهي قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. الكلمة هنا التي حولها الخلاف هي قوله الصراط. الصراط الصراط بمعنى الطريق. الصراط بمعنى الطريق. فبعضهم أو أغلبهم يقرأها بالصاد. أغلبهم يقرأها بالصاد، والاستثناء الوحيد هو قنبل من قراءة ابن كثير. فإذا الحاصل أن الصراط فيها قراءتان بالنسبة لأهل سما، فالجميع يقرأها بالصاد سوى قنبل من رواية ابن كثير. قنبل من رواية ابن كثير. إذن حينما نقول قنبل من رواية ابن كثير معناه أننا أخرجنا الإمام البزي. الإمام البزي يقرأها كالجماعة، فهو يتفق مع أهل سما في قراءتها بالسين، عفوا في قراءتها بالصاد. فإذا قنبل وحده يقرأها بالسين، الباقي كلهم يقرؤونها بالصاد. هكذا حينما نريد أن نجمع نبدأ بالصاد للجماعة: اهدنا الصراط المستقيم، ثم نعطفها بقراءة قنبل: اهدنا الصراط المستقيم. هنا الصاد خالصة والسين خالصة. الصاد والسين خالصتين، الصاد للجماعة والسين لقنبل وحده، فلم يوافق أحد من قراء أهل سما. ثم ننتقل بعد ذلك إلى الآية الموالية: صراط الذين أنعمت عليهم. نفس القاعدة تطبق: الصاد للجماعة سوى قنبل، والسين لقنبل وحده، والسين لقنبل وحده، فنقرأ هكذا: إذا صراط الذين أنعمت عليهم. إذا الجميع متفق على أن الكلمة صراط منكرة هنا تقرأ بالصاد، وخالفهم في ذلك قنبل من رواية ابن كثير. فإذا قراءتان: الصاد للجماعة والسين لقنبل وحده في أهل سما. هنا يجب أن ننتبه إلى كلمة عليهم. كلمة عليهم، كلمة عليهم هنا وقفنا عليها، فإذا الجميع يقف عليها بالسكون. الجميع يقف عليها بالسكون هكذا. لكن إذا وصلنا إذا تتغير القراءة حسب أصل كل واحد. فقالون من وجهه الثاني يقرأها بالصلة: عليهم. ننتبه، هذا الوجه الثاني لقالون. وابن كثير كذلك ننتبه، في كل قرائه يقرأها كذلك بصلة الميم، هذا في حالة الوصل. أما في حالة الوقف فلا مشكلة، فلا خلاف بينهم.
ثم ننتقل إلى الآية التي بعدها: غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذن غير المغضوب عليهم هنا ليست مكانا للوقف، فإذا الجميع يقرأها بالسكون، جميع أهل سماء يقرؤونها بالسكون سوى ابن كثير كله، أي برواته البزي وقنبل، وندخل معهم قالون في وجهه الثاني، وتكون القراءة هكذا: نقرأ أولا لأصحاب السكون: غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ثم نردفها بالقراءة الثانية: غير المغضوب عليهم ولا الضالين، هكذا. وبذلك نكون قد قرأنا لأهل سماء سورة الفاتحة بأوجهها المختلفة. إذن سأجمع الآن كل هذه القراءات في أهل سماء دائما: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، هكذا. هذه هي طريقة قراءة أهل سماء لسورة الفاتحة بطبيعة الحال، باختصار شديد ودون الدخول في التفاصيل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.